على شو هالحكي هذا كلياته مشان شو؟ هاتيهم لهالشنط هن ذاتهم وتعي معي. لوين؟ على هيبة؟ ايه؟ no way. no way. حاجة no way. فهمي علي، انت عندي ما حدا اللي الله خلقه بيقدر يقلك يا محلى الكحل بعينك، ولا حدا اللي خلقه الله بيقدر يقرب صوبك. تعملي اللي انت بدك اياه واللي بخاطرك. شو قلتي؟ بصفتي شو؟ حبيبتي ومرتي وام اولادي اذا بدك. ايه؟ مرتك؟ ايه، انت بس قولي ايه وما بيطلع عليك الضوء الا وانت على ذمتي. وامك واهلك وعشيرتك كيف رح يقبلوني بيناتهم ومعهم؟ هوك عم اقول لك مرتي، مرت جبل شيخ الجبل، كبير الهيبة، شبك؟ يا ريت، بس القصة كتير كبيرة. أنا بالهيبة؟ شو بدي أشتغل هونيك؟ كيف بدي أعيش هونيك؟ مع مين بدي أحكي؟ لا لا، القصة صدقني القصة صعبة. هلا ما عاد بدك؟ واضح ضابة ومجهزة وناوية. ما بدك. هلا ما عاد بدك؟